مقدمة. يناقش الكتاب القصير التالي جانبين من الشخصية النبيلة: الصبر والامتنان. إن تطبيق الدروس التي تمت مناقشتها سيساعد المسلم على تحقيق الشخصية النبيلة. وفي الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أجل تحقيق الشخصية النبيلة. الشكر. 1. وفي حديث موجود في صحيح مسلم برقم 7500 أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن كل حال مبارك للمؤمن، والشرط الوحيد هو أن يستجيبوا لكل موقف يواجههم بطاعة الله تعالى، وخاصة الصبر في الشدائد والشكر في الرخاء. هناك جانبان للحياة: أحد الجوانب هو المواقف التي يجد الناس أنفسهم فيها، سواء كانت أوقات يسر أو صعوبات. إن السيطرة على الموقف الذي يواجهه الشخص خارج عن أيديهم، وقد قضى الله تعالى ذلك ولا مفر منهم. لذلك فإن التركيز على المواقف التي يواجهها المرء ليس له معنى، لأنه مقدر وبالتالي لا مفر منه. الجانب الآخر هو رد فعل الشخص على كل موقف، وهذا في سيطرة كل شخص، وهذا ما يتم الحكم عليه. على سبيل المثال: إظهار الصبر أو نفاذ الصبر في موقف صعب. ولذلك يجب على المسلم أن يركز على سلوكه ورد فعله في كل موقف بدلاً من التركيز على التواجد في موقف ما، لأن هذا أمر لا مفر منه. إذا أراد المسلم النجاح في كلا العالمين، فعليه أن يقيم كل موقف ويعمل دائماً في طاعة الله تعالى. فمثلا يجب عليهم في أوقات الرخاء أن يستغلوا النعم التي لديهم على النحو الذي شرعه الإسلام، وهو الشكر الحقيقي لله تعالى. سورة إبراهيم الآية 7: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وعليهم في أوقات الشدة الصبر، لمعرفة أن الله تعالى يختار الأفضل لعباده حتى لو لم يفهموا الحكمة من الاختيار. سورة البقرة الآية 216: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ومن المهم أن نلاحظ أن النجاح في كل موقف في الحديث الأساسي قد دل على المؤمن وليس على المسلم، وذلك لأن المؤمن يكون لديه إيمان أقوى متأصل في المعرفة الإسلامية، ونتيجة لقوة إيمانهم أصبحوا أكثر تشدداً في طاعة الله تعالى الصادقة التي تتضمن الصبر في الشدائد والشكر في الرخاء. وحيث أن المسلم هو من أسلم، ولكن بسبب ضعف الإيمان الناجم عن الجهل بالعلم الشرعي، فإنه قد يفشل في الاستجابة للمواقف المختلفة بالطاعة الصادقة لله تعالى. ولذلك فمن الضروري أن يتعلم المرء العلم الإسلامي ويعمل به حتى يصل إلى مرتبة المؤمن، وبالتالي يحافظ على طاعته الصادقة لله تعالى في جميع الأحوال. الامتنان. 2. وفي حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1954 أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من لا يشكر الناس لا يشكر الله تعالى. وعلى الرغم من أنه لا شك أن مصدر كل النعم ليس إلا الله تعالى، إلا أن إظهار الشكر للناس هو جانب مهم من الإسلام، وذلك لأن الله تعالى يستخدم الإنسان أحياناً كوسيلة لمساعدة الآخرين كالوالدين. وبما أن الوسيلة خلقها الله تعالى واستعملها، فإن شكرهم هو في الحقيقة شكر لله تعالى. ولذلك يجب على المسلمين إظهار حسن الخلق وإظهار التقدير دائما لأي مساعدة أو دعم يتلقونه من الآخرين بغض النظر عن حجمه. وعليهم أن يشكروا الله تعالى باستخدام النعمة وفق أوامره، فهو مصدر النعمة، ويجب عليهم شكر من أعانهم، لأنهم الوسيلة التي خلقها واختارها الله تعالى. وينبغي للمسلم أن يشكر الناس قولا وعملا بأن يجازيهم على إحسانهم بقدر استطاعتهم،
ولو كان ذلك مجرد دعاء لهم. وقد جاء ذلك في حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 216. ومن لم يشكر ظهور عون الله تعالى يعني الإنسان، فهو أقل احتمالا أن يظهر ذلك مباشرة إلى الله تعالى. ومن لا يشكر الناس لا يستطيع أن يشكر الله تعالى حق الشكر، وبالتالي لا يزيد عليه النعم. سورة إبراهيم الآية 7. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وإذا أراد المسلم زيادة النعم فعليه أن يقوم بالشكرين، أي الشكر لله تعالى والناس. الشكر 3. وفي حديث في سنن ابن ماجه برقم 4142 أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى المسلمين أن ينظروا إلى من يملك أقل منهم من الدنيا بدلا من يملك أكثر، فإن ذلك يمنعهم من أن يصبحوا كذلك غير شاكرين لله تعالى. ولسوء الحظ يخطئ البعض في ملاحظة حياة الآخرين التي تبدو أفضل من حياتهم الخاصة. على سبيل المثال، غالبا ما يلاحظ الأشخاص العاديون المشاهير ويعتقدون خطأ أن حياتهم أفضل. في معظم الحالات هذا المفهوم ليس صحيحا، لأن الأشخاص الذين يبدو أنهم في وضع أفضل قد يواجهون صعوبات قد تجعل الآخرين لا يرغبون في تبادل الأماكن معهم. لن يلاحظ الشخص الخارجي الأشياء إلا من وجهة نظر سطحية واحدة، ولكن إذا تمكنوا من رؤية القصة بأكملها فسوف يدركون أن الجميع يواجه مشاكل، ولا أحد يتمتع بحياة مثالية بغض النظر عن ما يملكه أو مدى شهرته. غالبا ما يكون سبب هذا الاعتقاد الخاطئ هو وسائل الإعلام، لكن الناس لا يتذكرون أن هدف وسائل الإعلام هو رسم صورة معينة لحياة المشاهير والتي تبدو جذابة للقراءة عنها. في معظم الحالات إذا قاموا فقط بالإبلاغ عن الحقائق دون تغليفها بالسكر، فإن غالبية عملائهم سيبتعدون عنها. ويجب على المسلمين أن يتجنبوا هذا الاعتقاد الباطل، لأنه أداة من أدوات الشيطان الذي يستخدمه ليجعل الناس يكفرون بما يملكون. فالعقلية الصحيحة التي ينصح بها هذا الحديث تمنع من كفر الله تعالى. عندما يشعر المسلم بالجحود، يجب عليه أن يحول تركيزه إلى عدد لا يحصى من الناس الذين يعيشون في فقر مدقع ويواجهون مصاعب أكبر بكثير منهم، وهذا يشجعهم على شكر الله تعالى على ما أعطاهم. ويتجلى هذا الشكر عمليا من خلال استغلال النعم فيما يرضي الله تعالى، وهذا سيؤدي إلى زيادة في النعم. سورة إبراهيم الآية 7. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. العشب ليس أكثر خضرة على الجانب الآخر من السياج، بل هو في الواقع أخضر بما فيه الكفاية على الجانب الآخر من السياج. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولكن فيما يتعلق بالدين ينبغي عليهم دائما مراعاة من أكثر إخلاصا للإسلام منهم، وهذا الموقف يمنع الإنسان من الكسل عندما يرى من هو أقل إخلاصا منهم للإسلام. إن مراقبة الآخرين الأقل إخلاصا للإسلام يمكن أن تشجع الشخص على تبرير خطاياه والتقليل من شأنها، وهو طريق خطير يجب اتباعه. إن مراقبة أولئك الذين هم أكثر تكريسا للإسلام ستشجع أيضا المرء على بذل جهد أكبر في تفانيهم للإسلام من أجل تحقيق إمكاناتهم. وأصل ذلك هو اكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها. الشكر 4 قرأت منذ فترة مقالا إخباريا وأردت مناقشته بشكل مختصر. تحدثت عن فيروس كورونا والقيود الجسدية المرتبطة به، مثل عدم الخروج من المنزل دون داعي. ومن المهم أن يدرك المسلمون النعم التي أنعم الله تعالى بها والتي لا تعد ولا تحصى، حيث أن هذا الإدراك سيلهمهم بالشكر الحقيقي، وهو استخدام كل نعمة يمتلكونها بشكل صحيح وفقا لتعاليم الإسلام. غالبا ما يفشل المسلمون في الاعتراف بهذه النعم، مثل حرية مغادرة المنزل متى رغبوا في ذلك. وبالإضافة إلى ذلك، فإن هذا الشكر الحقيقي مهم للغاية، حيث يحذر القرآن الكريم من أن الذين تغيروا بشكل سلبي
مثل عدم إظهار الشكر الحقيقي لله تعالى، قد ابتليوا بالصعوبات من خلال إزالة هذه النعم. سورة الرعد الآية 11. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. على سبيل المثال، من الواضح لأي شخص يراقب معظم المساجد أثناء صلاة الجماعة المفروضة أن الغالبية العظمى من المسلمين المحليين لا يحضرونها. إن الحضور إلى المساجد هو جوهر إظهار الشكر على أن منحكم الله تعالى مسجداً. ولكن بما أن العديد من المسلمين فشلوا في إظهار هذا الامتنان الحقيقي، فقد غير الله تعالى الوضع عن طريق إغلاقهم بسبب تفشي الفيروس. ولذلك ينبغي للمسلمين أن يقيموا النعم التي يمتلكونها بانتظام حتى يظهروا شكر الله تعالى لها باستخدامها فيما يرضاه وأوامره. وهذا سيؤدي إلى تغير الأمور بشكل إيجابي وزيادة النعم الممنوحة لها. سورة إبراهيم الآية 7. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. بالإضافة إلى ذلك، يجب أن تذكر هذه القيود الاجتماعية المسلمين أيضاً بالاستفادة من النعم التي يمتلكونها، والتي عادة ما تزول بمرور الوقت، مثل الصحة الجيدة والوقت. ومن يستغل نعمهم فيما يرضي الله تعالى مثل صحتهم، يجد أنهم ينالون نفس الدعم والثواب من الله تعالى حتى لو فقدوا هذه النعمة في النهاية. وقد تم النصح لذلك في حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 500. ولكن أولئك الذين يفشلون في استغلال نعمهم بشكل صحيح سوف يخسرون الحصول على الأجر أثناء امتلاكهم وعندما يفقدونها في النهاية، وهذا هو الخسران المبين. الشكر 5. كان لدي فكرة أردت مشاركتها. وكثيرا ما يزيد المسلمون من طاعة الله تعالى، كالذهاب إلى المساجد لصلاة الجماعة أو الإكثار من التمارين الروحانية في أوقات الشدة، ولكن في أوقات الراحة غالبا ما يستريحون ويصبحون كسال. ولكن من المهم أن نلاحظ أنه بشكل عام من المهم أن نكون أكثر حذرا ونزيد طاعتنا في أوقات الرخاء أكثر من أوقات الصعوبة، وذلك لأن الذنوب في الرخاء أكثر من العسر كترك الفرائض. وإذا استعرضنا مختلف الضلالات في التاريخ مثل فرعون وقارون، نجد أن ذنوبهم لم تكثر إلا في الرخاء. إن الشخص الذي يواجه صعوبة حيث يكون عالقا وليس لديه خيار سوى الانتظار بصبر للحصول على الراحة، يكون أقل عرضة للخطيئة لأنه يرغب في التخلص من الصعوبة التي يواجهها، في حين أن الشخص الذي يعيش أوقات الراحة سيكون في وضع أفضل للاستمتاع والانغماس في الأشياء الدنيوية التي غالبا ما تؤدي إلى الخطايا. على سبيل المثال، الشخص الذي يواجه الفقر يكون أقل عرضة للخطيئة لأن العديد من الخطايا تتطلب الثروة، في حين أن الشخص الثري يكون في وضع أسهل لارتكاب تلك الخطايا مثل شراء الكحول أو المخدرات. ولذلك ينبغي على المسلمين أن ينتبهوا لهذا الأمر ويحرصوا على المحافظة على طاعة الله تعالى أو حتى زيادتها في أوقات الرخاء حتى لا يقعوا في الذنوب والمعاصي. كما أن من أطاع الله تعالى بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه في الرخاء، نال من الله تعالى في الشدائد نصرا يعينه على التغلب عليها بنجاح. سورة 47 محمد الآية 7. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم رسول الله محمد وعلى آله وصحبه الكرام. الصبر 1. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 1302 أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بالصبر الحقيقي عند بداية الشدة. أولاً، الصبر هو أن يضبط أقواله وأفعاله حتى يحافظ على طاعة الله تعالى الصادقة كلما واجهه صعوبة. من المهم أن نفهم أن الصبر الحقيقي يظهر في جميع أنحاء معنى الكارثة منذ بداية الصعوبة فصاعداً. إن قبول حقيقة صعوبة ما مثل وفاة شخص عزيز في نهاية المطاف مع مرور الوقت يحدث مع الجميع، وهذا هو القبول وليس الصبر الحقيقي.
ولذلك يجب على المسلمين التأكد من أنهم يواجهون الصعوبات مع الصبر على الاعتقاد بأن كل ما يختاره الله تعالى هو الأفضل لجميع المعنيين، حتى لو فشلوا في مراعاة الحكمة وراء الاختيارات. وبدلاً من ذلك، يجب عليهم التفكير في المرات العديدة التي اعتقدوا فيها أن شيئاً ما كان جيداً، ولكن انتهى به الأمر إلى أن يكون سيئاً، والعكس صحيح. إن فهم قصر النظر الشديد ومحدودية المعرفة لدى البشر ومعرفة الله تعالى وحكمته اللامحدودة يمكن أن يساعد المسلم على التحلي بالصبر منذ بداية المشكلة. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وبالإضافة إلى ذلك، فإن الله تعالى لا يكلف نفساً إلا وسعها، فلا يترك لأحد عذراً في عدم الصبر والاستمرار في طاعة الله تعالى بالقول والعمل من الأقوال والأفعال. بداية الصعوبة. سورة البقرة، الآية 286. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. بالإضافة إلى ذلك، من المهم للمسلمين أن يستمروا في إظهار الصبر حتى نهاية حياتهم، وذلك لأن الشخص يمكن أن يفقد أجر الصبر بسهولة حتى لو صبر منذ البداية، وذلك من خلال إظهار نفاذ الصبر في المستقبل. هذا فخ مميت للغاية للشيطان، وينتظر بفارغ الصبر عشرات السنين حتى يضيع أجر المسلم. وقد بين القرآن الكريم أن المسلم له أجر ما جاء به إلى يوم القيامة، أي يأخذ معه عند الموت، ولم يعلن أنه سينال أجرا بعد مجرد عمل كالصبر في أوله. من الصعوبة. سورة الأنعام، الآية 160. آمن جاء يوم القيامة بالحسنة. الصبر 2. وفي حديث موجود في صحيح مسلم برقم 7500 أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن كل حال مبارك للمؤمن، والشرط الوحيد هو أن يستجيبوا لكل موقف يواجههم بطاعة الله تعالى، وخاصة الصبر في الشدائد والشكر في الرخاء. هناك جانبان للحياة. أحد الجوانب هو المواقف التي يجد الناس أنفسهم فيها، سواء كانت أوقات يسر أو صعوبات. إن السيطرة على الموقف الذي يواجهه الشخص خارج عن أيديهم، وقد قضى الله تعالى ذلك ولا مفر منهم. لذلك فإن التركيز على المواقف التي يواجهها المرء ليس له معنى، لأنه مقدر وبالتالي لا مفر منه. الجانب الآخر هو رد فعل الشخص على كل موقف، وهذا في سيطرة كل شخص، وهذا ما يتم الحكم عليه. على سبيل المثال، إظهار الصبر أو نفاذ الصبر في موقف صعب. ولذلك يجب على المسلم أن يركز على سلوكه ورد فعله في كل موقف بدلاً من التركيز على التواجد في موقف ما، لأن هذا أمر لا مفر منه. إذا أراد المسلم النجاح في كلا العالمين، فعليه أن يقيم كل موقف ويعمل دائماً في طاعة الله تعالى. فمثلاً يجب عليهم في أوقات الرخاء أن يستغلوا النعم التي لديهم على النحو الذي شرعه الإسلام، وهو الشكر الحقيقي لله تعالى. سورة إبراهيم، الآية 7. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وعليهم في أوقات الشدة الصبر، لمعرفة أن الله تعالى يختار الأفضل لعباده حتى لو لم يفهموا الحكمة من الاختيار. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ومن المهم أن نلاحظ أن النجاح في كل موقف في الحديث الأساسي قد دل على المؤمن وليس على المسلم، وذلك لأن المؤمن يكون لديه إيمان أقوى متأصل في المعرفة الإسلامية، ونتيجة لقوة إيمانهم أصبحوا أكثر تشدداً في طاعة الله تعالى الصادقة التي تتضمن الصبر في الشدائد والشكر في الرخاء. وحيث أن المسلم هو من أسلم، ولكن بسبب ضعف الإيمان الناجم عن الجهل بالعلم الشرعي، فإنه قد يفشل في الاستجابة للمواقف المختلفة بالطاعة الصادقة لله تعالى. ولذلك فمن الضروري أن يتعلم المرء العلم الإسلامي ويعمل به حتى يصل إلى مرتبة المؤمن،
وبالتالي يحافظ على طاعته الصادقة لله تعالى في جميع الأحوال. الصبر 3. وفي حديث في سنن ابن ماجه برقم 4168 أن النبي صلى الله عليه وسلم نصح المسلمين بعدم السؤال عن القدر، فإن ذلك يفتح باب الشيطان، ويحث المسلمين على تحدي اختيار الله تعالى، لأنهم لا يراعون الحكمة من وراءه بسبب قصر نظرهم وقلة فهمهم، وهذا بدوره يؤدي إلى نفاذ الصبر وضياع الأجر. ينبغي للمرء أن يفكر في تجاربهم السابقة، حيث اعتقدوا أن شيئا ما كان جيدا عندما كان في الواقع سيئا، والعكس صحيح، من أجل إلهامهم على التحلي بالصبر، حيث ستظهر لهم هذه الفوائد عاجلا أم آجلا. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6470 أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من يتصبر صادقا يصبره الله تعالى، وخلص إلى أنه لا توجد هدية أعظم من الصبر، وعلى المسلم أن يفرض الصبر على نفسه خاصة في أوقات الشدة. وأفضل طريقة لتحقيق ذلك هي اكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها. فمثلا العارف بالله تعالى يعطي للمسلم الصابر أجرا لا يحصى، أولى بالصبر من الجاهل بهذه الحقيقة. سورة الزمر الآية 10:04. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ومن المهم أن نلاحظ أن الصبر الحقيقي يظهر في بداية الموقف وليس في وقت لاحق. عندما يظهر المرء الصبر لاحقا، فهذا هو القبول الذي يختبره حتى أكثر الأشخاص صبرا. وأخيرا، فإن الصبر مهم لأنه مطلوب في كل ركن من أركان طاعة الله تعالى، وهذا يشمل تنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه وعند مواجهة القدر. ببساطة، النجاح في الأمور الدنيوية أو الدينية لا يمكن تحقيقه بدون الصبر، ولذلك فهي هدية عظيمة منحها الله تعالى لمن اجتهد في تبنيها. الصبر 5. وفي حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 492 أن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن لا يتعرض المسلم لأي نوع من الإعاقة الجسدية مهما كان حجمها، مثل وخز الخصية، شوكة، أو أي صعوبة عاطفية كالضغط، إلا حط الله تعالى بها خطاياهم، وهذا يعني صغائر الذنوب، فإن الكبائر تحتاج إلى توبة صادقة. وتحدث هذه النتيجة عندما يظل المسلم صابرا منذ بداية المصيبة حتى نهاية حياته. من المهم أن نفهم ذلك، حيث يعتقد الكثير من الناس أن بإمكانهم الشكوى في البداية ثم التحلي بالصبر بعد ذلك، وهذا ليس صبرا حقيقيا، بل هو مجرد قبول، وهو أمر طبيعي مع مرور الوقت. وقد تمت الإشارة إلى ذلك في حديث موجود في سنن النسائي برقم 1870. بالإضافة إلى ذلك، يجب التحلي بالصبر طوال الحياة، حيث يمكن للشخص أن يهلك أجره بإظهار نفاذ الصبر في المستقبل. يجب على المسلم أن يتذكر أنه من الأفضل بكثير أن تمحى خطاياه الصغيرة من خلال هذه الصعوبات، ثم يصل إلى يوم القيامة وهو لا يزال يمتلكها. وينبغي للمسلم أن يتوب باستمرار، وأن يجتهد في الأعمال الصالحة حتى يمحو صغائر ذنوبه. وإذا واجهوا أي صعوبات جسدية أو عاطفية، فعليهم أن يصبروا على أمل أن تمحى ذنوبهم الصغيرة وينالوا أجرا لا يحصى. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ومن واجه كل ضيق بالصبر الذي يتضمن ترك الشكوى ومعصية الله تعالى بالقول أو الفعل، وإضافة إلى سلوكه التوبة النصوح، محيت ذنوب صغيرها وكبيرها. والتوبة النصوح فيها الندم والاستغفار لله تعالى، ولمن ظلم على لا يؤدي ذلك إلى مزيد من المتاعب، والوعد الصادق بعدم العودة إلى نفس الذنب أو مثله، ويتضمن ذلك عن أي حقوق انتهكت في حق الله تعالى والناس. فالإنسان يواجه الصعوبات بهذه الطريقة، ويواجه أوقات اليسر بالشكر،
الذي يتضمن استخدام النعم التي أنعم بها على الوجه الذي يرضي الله تعالى، وسيجد السلام والنجاح في كل موقف يواجهه في العالمين. سورة النحل الآية 97. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الصبر 6 حديث موجود في سنن أبي داود برقم 3127 يحذر من أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم نهى الناس عن البكاء. ولسوء الحظ يعتقد البعض أنه لا يجوز البكاء في أوقات الشدة مثل فقدان شخص عزيز، وهذا غير صحيح، فقد بكى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مناسبات عديدة عند وفاة أحد الأشخاص. فمثلا بكى عندما مات ابنه إبراهيم رضي الله عنه، وهذا ثابت في حديث في سنن أبي داود برقم 3126. بل إن البكاء على موت الإنسان هو من علامات الرحمة التي جعلها الله تعالى في قلوب عباده، ولا يرحم الله تعالى إلا من رحم الناس. وقد جاء ذلك في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 1284. وهذا الحديث نفسه يذكر بوضوح أن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بكى على حفيده الذي مات. وجاء في الحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 2137 أنه لا يعذب الرجل على بكاءه على موت شخص أو ما في قلبه من حزن، ولكنهم قد يتعرضون للعقاب إذا تلفظوا بكلمات تظهر نفاذ صبرهم من اختيار الله تعالى. ومن الواضح أن الحزن في القلب أو ذرف الدموع ليس محرما في الإسلام، والمحرمات هي البكاء وإظهار الجزع بالقول أو الفعل كشق الثوب أو حلق الرأس حزنا. وهناك تحذيرات شديدة ضد من يتصرفون بهذه الطريقة، ولذلك ينبغي للمرء تجنب هذه الإجراءات بأي ثمن. لا يمكن أن يواجه الشخص عقوبة بسبب تصرفه بهذه الطريقة فحسب، بل إذا رغب المتوفى وأمر الآخرين بالتصرف بهذه الطريقة عند وفاته فسيتم محاسبتهم أيضا. أما إذا لم يرغب المتوفى في ذلك فهو بريء من أي مساءلة، وهذا ثابت في حديث جامع الترمذي برقم 1006. ومن المنطقي أن يعلم أن الله تعالى لا يعذب أحدا بفعل غيره إذا لم ينصحه بذلك. سورة فاطر الآية 18. ولا تزر وازرة وزر أخرى. الصبر 7. كان لدي فكرة أردت مشاركتها. كنت أفكر في حكمة محددة لماذا يواجه الناس الصعوبات وفقدان النعم مثل الصحة. في كثير من الأحيان عندما يحصل المسلمون على بركات خاصة تتجاوز حاجتهم، فإن ذلك يصرفهم عن الآخرة ويركز عقولهم بدلا من ذلك على هذا العالم المادي. لذا فإن الحكمة من وراء الصعوبة في هذا الصدد هي إعادة تركيز انتباه المسلم على ما هو مهم حقا، وهو الاستعداد للآخرة. يشبه هذا الشخص المنشغل جدا بهاتفه لدرجة أنه يعبر الطريق دون رؤية مركبة قادمة. يقوم شخص آخر بسحبهم بعنف بعيدا عن السيارة القادمة مما يسبب لهم الضيق ولكن ينقذ حياتهم. على الرغم من أن سحبهم بعنف يسبب لهم الضيق وحتى الألم، إلا أن ذلك يتم فقط من أجل إعادة تركيز انتباههم على الخطر الذي يهدد حياتهم وهو السيارة القادمة. وبالمثل يواجه المسلم صعوبات عاطفية وجسدية من أجل إعادة تركيز انتباهه على أشياء أكثر أهمية مثل الآخرة. فلو ترك المسلم ليواجه أوقات الرخاء فقط دون صعوبات، فلا شك أنه سيضيع في التمتع بفائض هذا العالم المادي، وهذا الإهمال على المدى الطويل سيكون كارثيا بالنسبة لهم، فيواجهون صعوبة صغيرة حتى تحميهم من مصاعب أكبر وهي مصاعب الآخرة. لذلك يجب على المسلمين أن يتذكروا هذه الحقيقة في كل مرة يواجهون فيها صعوبة حتى يتركوا الصعوبة ويركزوا على أشياء أكثر أهمية ويتصرفوا بشكل صحيح تجاه هذه النعمة بدلا من إظهار نفاذ الصبر والتهاون لهذه الفائدة الحيوية. وهذا في الواقع من أكبر نعم الله تعالى. الصبر 8. لقد خطرت لي فكرة أردت أن أشاركها معكم.
كنت أفكر في الامتحانات والصعوبات العظيمة التي واجهها السلف الصالح في حياتهم وكيف تغلبوا عليها بالصبر والطاعة الصادقة لله تعالى. ومن وسائل تحقيق ذلك أن يقارن المرء دائما بين الصعوبات التي يواجهها والصعوبات الأشد صعوبة والأكثر شدة. وعندما يفعل المرء هذا فإن مشكلته تبدو صغيرة وأقل أهمية. وهذا التغيير في التركيز يمكن أن يساعد المسلم على الصبر والبقاء في طاعة الله تعالى. ويمكن تفسير ذلك من خلال مثال دنيوي. فالشخص الذي يعاني من صداع شديد يمكن أن يتأثر بطريقة تجعله يشعر وكأن العالم ينهار من حوله. ولكن إذا كان هذا الشخص نفسه على متن سفينة على وشك الاصطدام بجبل جليدي وغرق في وسط محيط متجمد فإن صداعه الشديد لن يبدو أمرا كبيرا. في الواقع ربما لن يتأثر به على الإطلاق، حيث يتحول تركيزه بالكامل إلى الخطر الوشيك الذي يهدد الحياة وهو السفينة الغارقة. هكذا ينبغي للمسلم أن يتصرف عند المصائب، فإذا وقعت عليه مصيبة فعليه أن يدرك أنها كانت لتزداد سوءا، فيحاول أن يحول تركيزه إلى مصائب أعظم، وذلك بملاحظة غيره ممن هم في مواقف أصعب منه. فمثلا من يعاني من آلام الظهر قد يفكر في للشخص المعاق، أو قد يفكر في مصائب أعظم منه كالموت ويوم القيامة، وهذه لمقارنة تقل لمن أهمية المصيبة وآثرها، مما يساعدها على الصبر وللثبت على طاعة الله تعالى من امتثل أوامرها واجتناب نواهيها مواجهتها لقدر بالصبر. الصبر 9. كان لدي فكرة أرضت مشاركتها. غالبا ما يقوم الآباء بأخذ أشياء أو منع أطفالهم من الحصول على أشياء معينة مثل الطعام غير الصحي من أجل حمايتهم. غالبا ما يتسبب هذا السلوك في شعور الطفل بالحزن أو الغضب لأنه لا يدرك تماما الحكمة وراء تصرفات والديه. يعتبر هذا السلوك الأبوي أمرا مقبولا على نطاق واسع في المجتمع، ويعتقد بحق أنه من سمات الوالدين الصالحين والمسؤولين. وبالمثل كثيرا ما يخسر الناس في الحياة أو يمنعون من الحصول على بعض الأشياء الدنيوية من قبل الله تعالى. ويجب على المسلم أن يفهم أنه كما يقوم الآباء بإبعاد الأشياء الضارة عن أبنائهم رغم أن أطفالهم لا يفهمون سبب اختيارهم، كذلك يفعل الله تعالى بحكمته وعلمه اللامتناهيين حفظا لرسوله. العباد حتى لو لم يفهم الناس الحكمة من وراء اختياراته. ولذلك ينبغي للمسلم كلما وجد نفسه في هذا الموقف أن يتأمل هذا المثال البسيط الذي لا يرفضه أحد مهما كان دينه، حتى يلهمه الصبر والشكر على حماية الله تعالى منحتهم. ولا ينبغي لهم أن يتصرفوا كأطفال غير ناضجين بأن يصبحوا غاضبين ونفاد صبرهم، لأن البالغين من المفترض أن يتصرفوا بشكل أفضل من الأطفال. في الواقع يعفى الأطفال من التصرف بهذه الطريقة لأنهم يفتقرون إلى المعرفة والخبرة، في حين لا ينبغي للبالغين أن يفتقروا إلى ذلك، وبالتالي سيكونون مسؤولين عن سلوكهم في كلا العالمين. الصبر 10. كان لدي فكرة أرضت مشاركتها. كل يوم يفقد الناس أحبائهم. إنها نتيجة حتمية. ويمكن للمسلم أن يتذكر ويعمل بأشياء كثيرة يمكن أن تساعده في هذه الصعوبة. شيء واحد هو مراقبة الوضع بطريقة إيجابية، أي بدلاً من الحزن على ما فقده ينبغي لهم أن يركزوا على الخير الذي حصلوا عليه من خلال الشخص الذي رحل، كحسن النصح والإرشاد. عندما يتأمل المرء في هذا سيفهم أنه كان من الأفضل معرفة الشخص قبل فقدانه بدلاً من عدم معرفته على الإطلاق. وهو مشابه للقول: من الأفضل أن تحب وتفقد من أن لا تحب على الإطلاق. على الرغم من أنه في معظم الحالات يتم إخراج هذا البيان من سياقه وإساءة استخدامه، ولكن عند استخدامه بهذه الطريقة يكون صحيحاً ومفيداً. وبالإضافة إلى ذلك ينبغي للمسلم الذي لا شك أنه يؤمن بالآخرة أن يتذكر دائماً أن الناس لا يجتمعون في الدنيا إلا ليترك بعضهم بعضاً، لكنهم بدلاً من ذلك يغادرون هذا العالم فقط من أجل الالتقاء مرة أخرى في العالم التالي. يمكن لهذا الموقف أن يساعد الشخص على البقاء صبوراً أثناء هذه الصعوبة.
وينبغي أن يلهمهم على زيادة طاعة الله تعالى بتنفيذ أوامره والاجتناب عن نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر حتى يجتمعوا بأحبائهم في مثواهم الأخير في جنات الملجأ للأبد. الصبر 11 قرأت منذ فترة مقالا إخباريا وأردت مناقشته بشكل مختصر. تحدثت عن التعامل مع كارثة خطيرة مثل وفاة أحد أفراد أسرته وأهمية المضي قدما. من المهم أن نفهم أنه عند حدوث صعوبة شديدة مثل وفاة أحد أفراد أسرته، فمن الأفضل العودة إلى روتين الحياة اليومي الطبيعي والحياة في أسرع وقت ممكن، بدلاً من ترك كل شيء من أجل الحزن لفترة طويلة. ومع أن الإسلام لا يحرم الحداد على من مات بعد، فقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 5339 أن لا يندب الناس أكثر من 3 أيام، باستثناء الزوجة لزوجها المتوفى، فتمتد إلى 4 أشهر و10 أيام. إحدى الحكمة وراء ذلك هي أنه عندما يسقط المرء كل شيء من أجل الحداد، فإن ذلك يمنحه الوقت للتفكير في الصعوبة بشكل مفرط، وهذا يمكن أن يجعل المرء ينفذ صبره ويتحدى اختيار الله تعالى، حيث خصصوا الكثير من الوقت لتحليل الكارثة في أذهانهم. وفي الواقع فإن الحديث الموجود في سنن ابن ماجه برقم 79 يحذر من أن تكرار المصيبة في ذهن الإنسان معتقدا أنه كان من الممكن تجنبها لا يؤدي إلا إلى فتح باب الشيطان، مما يؤدي إلى نفاذ الصبر، في حين أن المضي قدما والعودة إلى الحياة الطبيعية بعد الأيام الثلاثة الموصى بها يسمح للمرء بالحزن ولكن دون الوقوع في الصعوبة العميقة. إن الروتين العادي يصرف الشخص عن مصيبته ويساعده على إعادة التركيز على الصورة الأكبر، مما يمنعه من نفاذ الصبر. فينبغي للمسلمين أن يشغلوا أنفسهم بعمل صالح يدخل فيه رحمة الله تعالى، أو أن يشغلوا أنفسهم بأعمال دنيوية حلالية كوظيفتهم. وعليهم أن يتجنبوا إسقاط كل شيء من أجل الحداد لأيام متواصلة، لأن ذلك غالباً ما يقودهم إلى مكان مظلم يصعب الهروب منه. الصبر 12 قرأت منذ فترة مقالاً إخبارياً وأردت مناقشته بشكل مختصر، وتناولت الدور المهم للأطباء وتأثيرهم على مرضاهم. ومن المهم أن يفهم المسلمون شيئاً بسيطاً يمكن أن يساعدهم في مواجهة القدر بالصبر والصعوبات التي يجلبها. يأخذ الشخص بسعادة دواء مرًا يصفه له طبيبه، ويثق تماماً في معرفته وخبرته واختياره، معتقداً في الوقت نفسه أن طبيبه يعرف ما هو الأفضل بالنسبة له. وهذا صحيح على الرغم من أنه مجرد بشر وعرضة للخطأ. ومع ذلك فإن العديد من المسلمين يفشلون في وضع نفس المستوى من الثقة في الله تعالى، على الرغم من أن علمه لا نهائي وخياراته هي دائما الأكثر حكمة. وعلى المسلمين أن يحاولوا قبول القدر وما يحمله من متاعب، كما يتناولون الدواء المر دون تذمر، وهم يعلمون أنه الأفضل لهم. وعليهم أن يفهموا أن المشاكل والصعوبات التي يواجهونها هي الأفضل لهم، حتى لو لم يفهموا أو يلاحظوا الحكمة الموجودة فيها، تماماً كما لا يفهمون العلم وراء الدواء المر الذي يتناولونه بسعادة. سورة التوبة الآية 51. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا إنه حمينا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. على الرغم من أنهم في معظم الحالات لن يفهموا أبداً العلم وراء الدواء المرير الذي يتناولونه، إلا أنه سيأتي بالتأكيد وقت، سواء في هذه الدنيا أو في الآخرة، عندما تنكشف لهم الحكمة وراء الصعوبات المريرة التي يواجهوها. لذلك ينبغي للمسلم أن ينتظر هذا الوقت بصبر، وهو يعلم أن كل شيء سينكشف قريباً. إن التأمل العميق في هذا يمكن أن يزيد من صبر المرء عند التعامل مع الصعوبات. الصبر هو تجنب الشكوى بالقول أو الفعل، والمحافظة على طاعة الله تعالى خالصة باستخدام نعمه فيما يرضيه، كما جاء في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الصبر 13. وفي حديث في مسند أحمد برقم 2803 أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأهمية فهم أن كل عسر يواجه الإنسان سيتبعه يسر. وقد وردت هذه الحقيقة أيضا في القرآن الكريم على سبيل المثال سورة الطلاق الآية 7: سيجعل الله بعد عسر يسرا. ومن المهم أن يفهم المسلمون هذا الواقع لأنه يبعث على الصبر وحتى الرضا. إن عدم اليقين بشأن التغيرات في الظروف يمكن أن يؤدي إلى نفاذ الصبر والجحود وحتى تجاه الأشياء المحظورة مثل التوفير غير القانوني. ولكن من يعتقد اعتقادا راسخا أن كل الصعوبات ستحل في نهاية المطاف بسهولة سينتظر هذا التغيير بصبر، واثقا تماما في تعاليم الإسلام. وهذا الصبر محبوب عند الله تعالى وله أجر عظيم. سورة آل عمران الآية 146: والله يحب الصابرين. ولهذا ذكر الله تعالى أمثلة عديدة في القرآن الكريم عندما يعقب الظروف الصعبة يسر وبركة. على سبيل المثال تشير الآية التالية من القرآن الكريم إلى الصعوبة الكبيرة التي واجهها النبي الكريم نوح عليه السلام من قومه وكيف أنقذه الله تعالى من الطوفان العظيم. سورة الأنبياء الآية 76: واذكر نوحا إذ نادى من قبل إلى الله فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الغم العظيم، أي الطوفان. ويوجد مثال آخر في سورة الأنبياء الآية 69: قلنا أي الله يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. واجه النبي الكريم إبراهيم عليه السلام صعوبة بالغة في سورة نار عظيمة، لكن الله تعالى جعلها عليه بردا وسلاما. هذه الأمثلة وغيرها الكثير قد وردت في القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، حتى يفهم المسلمون أن لحظة العسر سيتبعها في النهاية يسر لمن أطاع الله عز وجل تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه واحتمال القدر بالصبر. ولذلك فمن المهم للمسلمين أن يدرسوا هذه التعاليم الإسلامية ليلاحظوا الحالات التي لا حصر لها والتي يسر الله تعالى فيها على عباده المطيعين بعد أن واجهوا الصعوبات. إذا كان الله تعالى قد أنقذ عباده المطيعين من الصعوبات الكبيرة المذكورة في التعاليم الإلهية، فإنه يستطيع وسينقذ المسلمين المطيعين من الصعوبات الأصغر أيضا. الصبر 14. وجاء في حديث في مسند أحمد برقم 2803 أن الصبر على المكروه له أجر عظيم. سورة الزمر الآية 10: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فالصبر ركن أساسي من أركان الإيمان لتحقيق أركان الإيمان الثلاثة: تنفيذ أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه واستقبال القدر. ولكن أعلى وأنفع من الصبر هو الرضا، وذلك عندما يعتقد المسلم اعتقادا عميقا أن الله تعالى لا يختار إلا الأفضل لعباده، ولذلك يفضلون اختياره على اختيارهم. سورة البقرة الآية 216: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ويدرك المسلم الصابر أن أي شيء أصابه كالصعوبة لم يكن من الممكن تجنبه حتى لو أعانه الخليقة كلها، وكذلك ما أخطأهم لا يمكن أن يؤثر عليهم. ومن يسلم بهذه الحقيقة حقا فلن يفرح ولا يفتخر بشيء يناله وهو يعلم أن الله تعالى خصصه لهم، ولا يحزنون على شيء لم يحصلوا عليه مع العلم أن الله تعالى لم يخصص لهم ذلك الشيء، ولا شيء في الوجود يمكن أن يغير هذه الحقيقة. سورة 57 الحديد الآيات 22 إلى 23: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. وبالإضافة إلى ذلك فقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 79 أنه إذا حدث شيء ينبغي للمسلم أن يعتقد اعتقادا راسخا أنه قد قضى ولا شيء يمكن أن يغير النتيجة.
ولا ينبغي للمسلم أن يندم على الاعتقاد بأنه كان بإمكانه منع النتيجة إذا تصرف بشكل مختلف بطريقة أو بأخرى، لأن هذا الموقف لا يؤدي إلا إلى تشجيع الشيطان على نفاذ الصبر والشكوى من القدر. إن المسلم الصبور يدرك حقا أن ما اختاره الله تعالى هو الأفضل له حتى لو لم يلاحظ الحكمة من وراء ذلك. إن الصابر يرغب في تغيير حاله بل ويدعو له، لكنه لا يشتكي مما حدث. إن الصبر المستمر يمكن أن يقود المسلم إلى مستوى أعلى وهو الرضا. والراضي لا يرغب في تغيير الأمور لأنه يعلم أن اختيار الله تعالى خير من اختياره. وهذا المسلم يؤمن ويعمل بالحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 7500، وينصح بأن كل موقف هو خير للمؤمن. وإذا واجهوا مشكلة عليهم أن يتحلوا بالصبر الذي يؤدي إلى البركات. وإذا مروا بأوقات راحة فعليهم أن يظهروا الشكر الذي يؤدي أيضا إلى النعم. ومن المهم أن تعلم أن الله تعالى يبتلي من يحب، فإن صبروا فلهم أجر، وإن غضبوا فهذا يدل على عدم محبتهم لله تعالى. وثبت ذلك في حديث جامع الترمذي برقم 2396. وينبغي للمسلم أن يصبر أو يرضى بقضاء الله تعالى وقدره في اليسر والعسر، وهذا سوف يخفف من محنتهم ويوفر لهم الكثير من البركات في العالمين، في حين أن نفاذ الصبر لن يؤدي إلا إلى تدمير المكافأة التي كان من الممكن أن يحصلوا عليها. وفي كلتا الحالتين فإن المسلم سوف يمر بالوضع الذي قدره الله تعالى، ولكن الخيار له أن يريد الأجر أم لا. لن يبلغ المسلم الرضا الكامل حتى يتساوى سلوكه في الشدة واليسر. فكيف يمكن للعبد الحقيقي أن يذهب إلى السيد وهو الله تعالى ليحكم ثم يحزن إذا كان الاختيار لا يتوافق مع رغبته؟ هناك احتمال حقيقي أنه إذا حصل الشخص على ما يرغب فيه فسوف يؤدي ذلك إلى تدميره. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولا ينبغي للمسلم أن يعبد الله تعالى على حرف، أي إذا وافق القضاء رغباتهم حمدوا الله تعالى، وإذا لم ينزعجوا كأنهم أعلم من الله تعالى. سورة الحج الآية 11. ومن الناس من يعبد الله على حرف، وإذا مسى خير اطمأن إليه، ولكن إذا أصابته فتنة انقلب على وجهه، فقد خسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. وينبغي للمسلم أن يتصرف باختيار الله تعالى كما يتصرف مع طبيب ماهر أمين. فكما أن المسلم لا يشتكي من تناول دواء مر يصفه له الطبيب وهو يعلم أنه خير له، عليه أن يقبل الصعوبات التي يواجهها في الدنيا وهو يعلم أنه خير له. بل إن العاقل يشكر الطبيب على مر الدواء، وكذلك المسلم العاقل يشكر الله تعالى على أي موقف يمر به. بالإضافة إلى ذلك ينبغي للمسلم أن يراجع آيات القرآن الكريم الكثيرة وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي تتحدث عن أجر الصابر والمسلم الراضي. إن التفكير العميق في هذا سوف يلهم المسلم على الثبات عند مواجهة الصعوبات. على سبيل المثال سورة الزمر الآية 10: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. تم ذكر مثال آخر في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2402. وينصح بأنه عندما ينال الذين صبروا على التجارب والمصاعب في الدنيا أجرهم يوم القيامة، فإن أولئك الذين لم يواجهوا مثل هذه التجارب يتمنون لو أنهم صبروا على مثل هذه الصعوبات، كما يتم قطع جلدهم بالمقص. من أجل اكتساب الصبر وحتى الرضا بما يختاره الله تعالى للإنسان، عليه أن يطلب العلم الموجود في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويعمل به، حتى فيصلون إلى درجة عالية من التميز الإيماني. وقد سبق بيان ذلك في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 99. وحسن الإيمان أن يقوم المسلم بأعمال كالصلاة كأنه يشهد الله تعالى.
ومن يصل إلى هذا المستوى لن يشعر بألم الصعوبات والمحن، بل سيكون منغمسا تماما في معرفة الله تعالى ومحبته. وهذا مثل حال النساء اللاتي لم يتألمن عند قطع أيديهن عندما رأين جمال النبي الكريم يوسف عليه السلام. سورة يوسف الآية 31. وأعطى كل واحد منهم سكينة وقال ليوسف اخرجوا قبلهم، فلما رأوه تعجبوا منه وقطعوا أيديهم وقالوا سبحان الله، ما هذا بشرا، ما هذا إلا ملك كريم. إذا لم يتمكن المسلم من الوصول إلى هذا المستوى العالي من الإيمان، فعليه على الأقل أن يحاول الوصول إلى المستوى الأدنى المذكور في الحديث المذكور سابقا. هذا هو المستوى الذي يدرك فيه الإنسان دائما أن الله تعالى يراقبه، بنفس الطريقة التي لا يشتكي بها الشخص أمام شخصية ذات سلطة يخشاها مثل صاحب العمل، فإن المسلم الذي يدرك دائما وجود الله تعالى لن يشتكي من الاختيارات التي يتخذها. الصبر 15. كانت لدي فكرة وأردت مشاركتها. عندما يلاحظ المرء معاناة الناس في جميع أنحاء العالم، وخاصة المسلمين الذين يؤمنون بالله تعالى، قد يتساءل عن قلة المعونة الإلهية بناء على المظاهر الخارجية. ولكن من المهم للمسلم أن يوضح في ذهنه حقائق معينة عن الله تعالى، لأن ذلك يعين على إخلاص طاعته، وهو ما يتضمن استخدام النعم التي أنعم بها على الوجه الذي يرضيه، كما جاء في قوله تعالى: القرآن وسنة الرسول لكري محمد صلى الله عليه وسلم. إحدى هذه الحقائق هي أن المعونة الإلهية لا تأتي حسب الطريقة التي يتوقعها الناس أو يرغبون بها في كثير من الأحيان. إن إدراك الإنسان وتفكيره محدود للغاية، في حين أن إدراك الله تعالى ومعرفته لا نهاية لها. لذلك فهو يقرر الأشياء مثل نصره للمظلومين وفقا لخطته وطريقته التي تأخذ في الاعتبار أشياء خارجة عن الإدراك والفهم البشري، لضمان حدوث أفضل شيء للأشخاص المعنيين. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وهذا مشابه لما يصفه الطبيب من دواء مر، يبدو ظاهريا أنه لا يساعد المريض، ولكنه على المدى الطويل يفيده، حيث أنه يكمن في علاجه. والأمثلة كثيرة على عون الله تعالى الذي بدا غائبا على المدى القصير، لكنه على المدى الطويل ومع الأخذ في الاعتبار الصورة الأكبر كان أكثر فائدة مما يمكن لأي شخص أن يتصوره. على سبيل المثال، ألقي النبي الكريم يوسف عليه السلام في بئر مهجورة وتركها إخوته وهو طفل فقط، ثم تم بيعه كعبيد ومن ثم سجنه ظلما. ومن يتابع ما حدث له يظن أن عون الله تعالى غاب عنه تماما. ومع ذلك على المدى الطويل ضمنت هذه الأحداث أن يصبح النبي الكريم يوسف عليه السلام وزيرا لمالية مصر، مما سمح له بمنع موت الملايين من خلال مجاعة كبيرة حدثت في عصره. فالواقع أن نصر الله تعالى لم يغيب عنه ولا عن عامة الناس إطلاقا. وبدلا من ذلك حدثت المعونة الإلهية بطريقة تتجاوز الفهم البشري وأدت إلى أفضل النتائج لجميع المعنيين. ولذلك فإن عون الله تعالى لا يأتي في كثير من الأحيان على نحو واضح ولا على حسب رغبات الناس وتوقعاتهم، إذ لا يؤدي ذلك إلى النتيجة الأفضل لأهله. وفي الختام، من المهم اكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها حتى يمكن تعلم وفهم بعض الحقائق المتعلقة بالله تعالى. وهذا بدوره يعزز الإيمان وطاعته الصادقة لله تعالى التي تتضمن تنفيذ أوامره والاجتناب عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة البقرة الآية 214. ألا إن نصر الله قريب. الصبر 16. كانت لدي فكرة وأردت مشاركتها. في السنة الثالثة بعد هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، قرر زعماء مكة غير المسلمين الانتقام لخسارة معركة بدر التي وقعت في العام السابق، وأدى ذلك إلى معركة أحد.
وعندما بدأت المعركة سارع الصحابة رضي الله عنهم إلى التغلب على جيش الكفار مما أدى إلى تراجعهم، لكن بعض الرماة أمرهم الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بالبقاء على جبل صغير هو جبل الرماح الذي أمام جبل أحد، بغض النظر عن نتيجة المعركة، فقد اعتقدوا أن المعركة كانت انتهى ولم يعد الأمر مطبقا. ولما نزلوا جبل الرماح انكشف مؤخرة جيش المسلمين، ثم اجتمع جيش غير المسلمين وهاجموا المسلمين من الجانبين، وأدى ذلك إلى استشهاد كثير من الصحابة رضي الله عنهم والتمثيل بأجسادهم على يد غير المسلمين. وقد سبق بيان ذلك في السيرة النبوية للإمام ابن كثير جيم 3 الصفحات من 29 إلى 30. ومن الواضح أن السبب الرئيسي وراء تكبد المسلمين الكثير من الخسائر هو سوء تقدير الرماة. لقد عصوا الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم عن غير قصد، لاعتقادهم أن الحرب قد انتهت وأن أمره لم يعد قائما. وهذا يدل على أن المسلمين ما داموا يطيعون النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد نجحوا، وإذا عصوه سقط هذا الدعم. سورة النساء الآية 80. من يطع رسول فقد أطاع الله حقا. وسورة 3 آل عمران الآية 31. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وسورة 24 النور الآية 63. لا تجعلوا دعاء رسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا وقد يعلم الله الذين يزلون منكم ويستخفون بغيرهم فليحذروا الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم مصيبة أو عذاب أليم. وبالإضافة إلى ذلك فقد جرت عادة الأنبياء عليهم السلام أن تكون لهم اليد العليا أحيانا على أعدائهم، وأحيانا يكون لأعدائهم اليد العليا، مع أن النصر النهائي دائما يكون للأنبياء الكريم عليهم السلام. والسبب في هذا التناوب في الظروف هو التمييز بين المؤمنين الحقيقيين والمنافقين والانتهازيين الذين ينضمون دائما إلى المجموعة الناجحة من أجل جني الفوائد الدنيوية. ولو كان الأنبياء عليهم السلام ينتصرون دائما لكان المنافقون والانتهازيون لا يفرقون بين المؤمنين الصادقين. فإذا كان الأنبياء الكرام عليهم السلام دائما في ضياع فإن ذلك يعيق مهمتهم. سورة آل عمران الآية 140. وإن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وهذه الأيام نداول بين الناس ليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. ومن الأسباب الأخرى لهذا التناوب بين النصر والهزيمة هو تعليم المؤمنين كيفية الصبر والشكر. إذا خسروا طوال الوقت فمن الممكن أن يتحلوا بالصبر ولكنهم سيجدون صعوبة في الشعور بالامتنان. إذا فازوا طوال الوقت فقد يتبنون الامتنان لكنهم سيكافحون من أجل تبني الصبر الحقيقي. يسمح لهم تناوب المواقف بتبني الصبر والامتنان، وهما نصفان ضروريان لتحقيق النجاح في كلا العالمين.